اهلا وسهلا البنات، صحباتي الزوينات، ميمات الغاليات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. اليوم اختي روتين كله تحفيزي حماسي ايجابي، دائما اختي مع الطاقة الايجابية كيف دائما عودتكم. روتين مطرطق من داك الشيء اختي اللي كيعجبك. نبداوه كيف العادة بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم اختي فيديو روتين زوين زوين بزاف غيعجبك ان شاء الله. شاركت معكم من الصباح حتى الليل، غادي نشارك معكم بكاع les détails اللي فيه، شنو غادي ندير اختي الغدا، شنو الشغل اللي غنقضي فيه، كلشي ان شاء الله غادي نشارك معكم من النهار ديالي كيف غادي نقضيه انا مع وليداتي. كلشي اللي غنديرو فيه غادي نبارطاجيه معكم. كنتمنى يعجبكم وكنتمنى كيف العادة ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم هكا للتشجيع فقط، وشي تعليق زوين اختي محفز هكا، شي قليب اولا بريده اولا شي كلمة زوينة اللي عجبك اختي، اللي حبات خاطرك، اللي جا من عندك سمن وعسل. غير ما تنسينيش وشجعيني هكا باللايكات ديالك وبالتعليق، كما اختي انا كنحفزك وكنعطيك هكا طاقة ايجابية، وكنشارك معكم الروتينات ديالي، النهيرات ديالي، كنشارك معكم كل ما هو ايجابي، كيف كنعيش النهيرات ديالي، الروتينات ديالي، كنبارطاجي معكم اي حاجة باش كنعطيكم هكا اختي تحفيز، كنعطيكم طاقة ايجابية وكنعطيكم حماس. حتى نتوما شجعوني هكا باللايكات ديالكم والتعاليق، والله يجعل لكم في ميزان حسناتكم يا ربي، ولا يخطيكم عليا. صافي اختي الروتين ديال اليوم بديتو معكم من هاد البيت هذا ديال الكلاس. هنايا غادي نجمعو، نقاد السدادر هكا، نفض الطلامط، نقاد الخدادي، نسبيري هكا الزغيبيه. كيف كتعرفوا البيت ديال الكلاس عندنا دغيا كيتكرفص، دغيا كيتوسخ مع الوليدات راكم عارفين. وهنايا خلاص هنا كنفطروا، هنا كنتغداو، هنا حيت دايرة التلفازه يعني هنا كنجمعو كاملين وكنجلسوا فيه. راكم عارفين البيت الكلاس دغيا كيترون، ايوا الوليدات الصغار راكم عارفين ما كيخليوش فيه. سمحوا لي البنات راني شوية الحلقة ديالي ما شكيت عليكم مدهده مع هذا الجو هذا وهاد الشتي هادي اللي طاحت، يا ربي ترحمنا ومبروك علينا بعدا اختي هاد الشتي هادي. طاحت البنات اليوم الشتي والله الا طاحت وفرحنا بها، الله يعطيها لنا على قد النفع يا ربي. وهنايا اختي شعلت هاد المدفأه هادي في التلفازه باش كتعطي واحد هكا واحد الجو زوين، وكتخلق واحد الجو هكا اللي دافئ مع الناس. هاد الجو هذا ديال البرد والشتا كنتلقى البنات انا هاد المدفأه هادي في التلفازه كتعجبني الصراحة، و même temps فيها القران هكا، القران مسموع في الدار كامل، راني زايدة في الصوت عرفتي حتى للتالي، وكتعطي هكا واحد المنظر زويون ديال هاد المدفأه هادي. صافي اختي وهنايا دزت غادي ندوز هكا شطيطيبه للدار كاملة بعدا، عاد غادي ندوز واحد الشفاف ضروري البنات. انا ملي كنبغي نبدا هكا الشفاف ولا التسياق كندوز هكا الشطابه باش الا كان شي زبل غليظ اولا ديك التفرتيس الرقيق اولا ديك هكا الا كان شي كواغط اولا شي حاجة كنحيدوها بعدا هي الاولى، عاد كنجفو. ضروري البنات انا هذه قاعدة فيا، كندوز الشطابه هي الاولى عاد كنجفف. صافي غادي نشطب هكا يعني ديك ال couloir ال séjour البيوته وغندي كلشي للبالكون ان شاء الله. اليوم ما غاديش نسيق حيت البنات الجو مغيم والشتا كطيح. ايوا صافي غندوز هكا غير واحد الشفافه بصنيكروا وشوية ديال الجافيل هكا باش كتبقى الريحة زوينة في الدار وكتعطينا هكا ديك اللمعة في الجليج. صافي وكتعطر هنا الدار حيت الارض عندي ما موسخاش بزاف، هكا غير نحيدو الغبرة وصافي وكنخليو الريحة زوينة في الدار. صافي البنات غادي ندوز هكا جفيفه لل séjour وغادي ندي كلشي البيوته بجوج، بيت النعاس ولا بيت الكلاس، ال couloir، ندي كلشي للكوزينه. بالنسبة لبنات الكوزينة غادي نخوي فيها الماء، غادي نسيقها، غادي نضرب ليها حكه نيت بوني وجافيل، حيت كتعرفوا البنات الكوزينة دغيا كتكرفص، كيكون عليها الدرك دغيا يعني دغيا كتوسخ. فبانت ليا كمكرفصه شويش وفيها شي طبايع مع القلي، راكم عارفين القلي عاوتاني تا هو كيرون ديك النقاط الزيت تيبقاو يطيروا في الارض. صافي غادي نحكها هكا ونخوي فيها الماء، ما غاديش نجففها. كيف لاحظتوا انا الكوزينة عندي صغيرة ما كتعذبنيش، يعني دغيا دغيا كنخوي فيها ميها، دغيا كنسيقها، دغيا كنساليها، كندي كلشي للبالكو صافي وكنكمل. صافي واخا كنجفف هكا الدار اولا كندوز غير الشطابه اولا يعني ما كنخويش الماء في الدار، ملي كتبان الكوزينة كمرونه كنسيقها. صافي البنات غادي نسيق، غندي كلشي للبالكون وغادي نشفها، ندوز هكا واحد الجفيفه. بالنسبة لبنات الباب البالكو انا ما كنسدوش، كنخليه محلول واخا راه الشتا كطيح في الزنقة تبارك الله والجو مغيم يعني البرد، واخا هكاك الباب البالكو انا ما كنسدوش باش كتهوى ليا هكا الكوزينة، كتخرج ريحه ديال الطياب ونيتو كتعطي هكا واحد. هكا، وكيدخل الهواء للدار كاملة، واخا كنكون ساده السراجم الاخرين ديال البيوت هكا باش ما كيعطيش ال courant d'air ويفرعنا هكا مع هذا الجو هذا، راكم عارفين كيمرض، وليدات الصدايا كيمرضوا. كنسد انا السراجم، ولكن الباب البالكو كنخليه محلول، حيت البنات انا البالكو عندي دايرة فيه غير الماكينة ديال التصبين صافي، حيت تما عندي installation ديالها تما دايرها صافي. البالكو غير صغير راكم شفتوه. ايوا صافي البنات، هنايا اختي من بعد ما طرفت الدار صافي جمعت هاد الدار كلشي مجموع، كلشي اختي مقاد، الارض نقية، الراحة النفسية اختي ما نعاودش لكم على الراحة النفسية. كني كنشوف اختي الدار نقية والجليج كيشعلوا الريحة زوينة، عرفتي يا بنات ما تتخيلوش واحد الراحة سبحان الله من عند الله، داك الاحساس اختي كيجينا حنا العيالات. ايوا صافي اختي هنا من بعد ما ساليت دزت هنايا غادي نحط لهم دابا يتغداو صافي، جاو من المدرسة. درت هكا واحد الشليضه ديال خاصو مطيشه وبصيله وصافي، درت ليها مليحة ولبسه شوية د الزويته شوية ديال الخل، وكنفرق هكا في طبيصلات. غادي نحط شوية ديال الزويتينات هكا، الزيتون الحار مشرمل والزيتون العادي صافي البنات. وغادي نحط لهم اختي دابا يتغداو. بالنسبة لليوم درت لهم اختي الدجاج بال haricot وبالبطاطا، حيت البنات انا ولادي ما كياكلوش نهائيا الخضرة، ما كيبغيوش ياكلوا الخضرة، كياكلوا غير بطاطا ضروري في كل هكا، يعني اي حاجة هكا، يعني فوق ما ندير شي حاجة للغدا ضروري ندخل فيها البطاطا. الغديوه ديالي اللهم ديما نعمه يا رب حفظها من الزوال. صافي اختي غادي ندوز دابا نتغداو بهادشي اللي كتب الله، وان شاء الله خليكم معايا ما تمشيو فين، باقي اختي الفيديو طويل، باقي اختي غادي نشارك معاك واحد الوصفة اللي زوينة زوينة بزاف، غادي تعجبك وغادي تنفعك خصوصا في هذا البرد وفي هذا الجو. واحد الماسك خطير البنات ديال اليدين. وصافي البنات هنايا من بعد اختي ما تغدينا بداكشي اللي كتب الله، تكيت اختي بواحد الشويش هكا، عطيت الراحة لراسي وعطيت هكا وقيت لراسي، جلست اختي ارتاحيت وتكيت شوية، غسلت ديك الميناس ديال الغدا بالسربه صافي. هنا جات العشية غادي نكمل معكم التصوير. جيت اختي نشارك معكم واحد الماسك اللي زوين ديال القهوة هكا اللي كيصلح بنات اليدين. كيف كتعرفوا دابا هذا الجو هذا كيرد لينا اليدين حالتهم مشكين وحورش ما فيهم ما يتشاف. ضرورة البنات تهناو بيديكم في هذا الجو هذا، خصوصا عاوتاني كنزيدو نكملوا عليهم مع الشقا، غسيل الماعن، مع تبارك الله حنا ما كنساليوش ما كنتقاضاوش ما كنخرجوش اختي من الكوزينة. ايوا اليدين كيوليو حاله في هذا البرد، وخصنا هكا مرة مرة نعناو بيهم هكا، مرة مرة اختي ندير لهم ماسك ندهنوهم بكريم، يعني باش اليدين ما كيتفرعوش وكيبقاو هكا يعني المنظر ديالهم زويون وكيبقاو رطب. صافي اختي الماسك ديال اليوم، انا الماسك هذا معتمد عندي دائما كنديرو سواء في الصيف ولا في البرد، كيرد البنات اليدين واعرين رطب بحال ديال الدراري الصغار وزوينين. شنو كندير فيه؟ معلقه صغيرة ديال القهوة، داك التخت اللي كيبقى لكم من القهوة الكحله كنخليوه كنقطروه مزيان وكنخليوه حتى كينشف، كيولي هكا غبرة بحال البودره صافي. وكنديروه هكا في شي زليفه ولا شي طبيصل فاش غادي تخلطوه المكونات. غادي نزيد معلقه صغيرة ديال النشا، بالنسبة للمعلقه الصغيرة ما كتكونش عامرة حتى الفم غير شوية، وكنزيد اختي نص معلقه صغيرة ديال السنيده وشوية ديال الزيت البلدية صافي. وفي التالي كنزيد شوية ديال الخل، سواء الخل الابيض اولا خل التفاح اللي كان عندكم، اولا ما كانش عندكم الخل عوضوه بالحامض بحال بنات اللي كان. انا عندي خل ديال التفاح غادي ندير غير واحد شويش، حيت انا هذا عندي خل يعني المجهد، يعني الحقيقي، يعني ماشي داك الخل يعني مزور، هذا البنات الخل لحقو طريقو صافي. وغادي نخلط كلشي مزيان هكا حتى كيولي داك الخليط هكا منسجم، كيولي هكا بحال الكريم صافي. اختي كنهز شويش هكا وكنبقى كندهن يديا مزيان، وفي نفس الوقت كنديرو هكا حركات دائريه يعني بحال الماساج، كندلكو اختي يدينا، كندلكو هكا الصبعان، دوك الثنيات اللي كيكونوا يعني هكا في صبعانا، الضفران، كلشي يعني هكا في نفس الوقت حنا كندلكو بحال كنديرو ماساج صافي. وكنخليوه تقريبا واحد 5 دقائق بيد هكا ما كندلكو يدينا بجوج، وكنعطيهم وقيت ماشي دغيا دغيا كنديرو دغيا كنزولو، لا كنخليو واحد 5 دقائق صافي وكنغسلو يدينا. هاد الماسك البنات زوين زوين، عرفتي تجربوه والله الا غيولي عندكم معتمد. انا كنديرو حتى في الصيف كنديرو، وراه كيصلح البنات حتى للرجلين، حتى الرجلين كيرد. كنحطوهم روطب وكيشعلوا، خصوصا عاوتاني في الصيف كنلبسو هكا صنيدلات، كنبغيو رجلينا يكونوا هكا رطيطبين وزوينين. فدائما البنات العناية، شي كل ما عنيتي بالحاجة كل ما كتبقى في طبيعتها وكتبقى في الجمالية ديالها. ولا هملنا الحاجة راه ضروري راه ما غتبقاش زوينة، بحال شي غريس هكا لاصقيتي او وعنيتي بيه وبقيتي هكا يعني كتعطيه واحد الاهتمام، راه غادي يكبر وغادي يتنور وغادي اختي ديك الوريد غادي ينبت وديك الغريسه اختي غادي ينبت وغيولي فيه واحد المنظر زوين. هكاك حتى حنايا اختي الا هملتي راسك وما بقيتش كتديها في راسك وما بقيتش كدير اختي ماسكات، ما بقيتش كديري كريمات، راه ما نعاودكش اختي كي غتولي حتى النفسية ديالك ما غتبقاش هي هذيك. فراكم عارفين حنا اختي من العيالات اللي كنشوفوا راسنا مقادين وكنشعلوا اختي وفينا الريحة زوينة، كلشي فينا زوين، حتى حنا اختي في النفس ديالنا كتكون مرتاحة، وديك النفسية سبحان الله كتلعب لينا حنا العيالات. والعكس الا كنا مهاملين راسنا، ما ديناش في راسنا غير الكوزينة غير الطياب غير الشقة غير التماره، وحنا هاملين راسنا كاع في مرة ما كان صافي نفسيتنا كتدمر، ما كنبقاوش هما هادوك. صافي سبحان الله داك الشيء كيلعب على النفسية ديالنا. ايوا اختي ما نهملوش راسنا حتى حنايا اختي، نعطيو هكا وقيته لراسنا، نتهلاو، ندهنو اختي بكريمات، نشريو هكا مكياج، نشريو اختي حويجات زوينين، نشريو هكا اختي كريمات اللي غيحافظوا لينا على البشرة ديالنا على اليدين ديالنا، ما نهملوش اختي راسنا. ايوا اختي تهلاي في راسك، تهلاي اختي ما تهمليش راسك، راسك هو الاول. ايوا صافي البنات هنايا من بعد اختي ما ساليت واحد الرطوبة واحد اللمعان ما نعاودش ليكم البنات، عرفتي رطيطين بحال الدراري الصغار. صافي ملي كتكملوا كتغسلوا يديكم كتنشفوهم كدهنوا بشي كريم اللي عندكم هكا، كريم ديال اليدين. انا دابا ما غاديش ندهن بالكريم حيت مازال غادي ندوز نوجد ليهم العشيوه، حتى غادي نبغي نعس عاد غادي ندهن اختي يديا. نتيا اختي هاد الماسك هذا ديريه ودهني يديك وسيري اختي تنعسي، بارك عليك من الكوزينة. انا مازال غادي نطيب العشاء، داكشي علاش ما غاديش ندهن. صافي اختي هادو هما ديداتي، هانتوما رطيط بين البنات، عرفتي ما نعاودش ليكم، جربوها البنات والله ما غتندموا. صافي البنات هنايا اختي جيت نطيب ليهم العشاء. بالنسبة لليوم العشاء غندير ليهم الفيس. اكثر يا بنات انا العشاء كندير لهم هكا les pâtes، مرة كندير لهم الفيس، مرة سباكيتي، مرة مقرونيه، كل مرة شنو كندير. وليداتي كتعجبهم وحتى انا الصراحة كيعجبوني les pâtes. صافي نشارك معكم اليوم الطريقة ديالي انا كيف كندير. دائما كتجي البنات زوينة، كتجي بنينه، عرفتي الطاوه كتلحس ما كتبقى حبه كدور. صافي كناخذ كاسرونه كندير فيها الماء، شوية المليحه شوية زويته، وكنخلي حتى كيغلي داك الماء. صافي كندير القياس ديال les pâtes اللي غادي ندير. كيف قلت لكم انا اليوم غندير لهم الفيس. صافي وغادي نخلط مزيان، كنخليها حتى كتسلق، عاد كنصفيها هكا في شبيكه. بالنسبة للسليق راه ما كتسقطش واحد الوقت اللي هو كثير، تقريبا 10 دقائق صافي كتكون واجدة. وبالنسبة la sauce كنحضرها بوحديتها هكا في مقيله. خديت مقيله حكيت فيها مطيشه، القياس اللي نتوما باغيين على حسب les pâtes اللي نتوما دايرين. كندير العطريه، خرقوم، شوية ديال الابزار، شوية ديال المليحه، وكنزيد هاد la sauce هادي ديال اولا اولا مطيشه ديال الحك اللي كان. صافي وكندير شوية ديال الزويته، صافي ومليحه. هادشي اللي كندير البنات كتجي واحد la sauce خطيرة، كتجي عرفتي ما تشبعوش منها. وكنخليها كتغلي حتى كتعقد ليا مزيان. صافي هنايا فيز ديالي راه طاب، تسلق، صفيتو من داك الماء وخليته حتى قطر ليا مزيان فواحد الشبيكه، وليت رديتو نيت في ديك الطاوه وكنخوي عليه la sauce. ها نتوما هكا من الفوق، نتوما راه بغيتو هكا تزيدو كفيته اولا الطون، يعني اللي بغيتو كيبقى يعني داك على حسب الاختيار ديالكم. انا بالنسبة ليا كنخليها غير هكا، ما كنبغيش نزيد شي اضافات، ما كنبغي نزيد عليها لا كفته لا والو. صافي البنات وكنبقى هكا كنخلط مزيان حتى كتنسجم ليا مع ديك la sauce، يعني حتى كتلبس ليا مزيان بهاد الطريقة. والعافية راني مقلة من العافية لاقصى درجه، يعني غير كتشرب ليا ديك la sauce وصافي. صافي البنات عرفتي كتجي ما تشبعوش منها، كتجي غزاله. عرفتي هاد الطاوه هادي تبارك الله يا بنات، عرفتي كلها تكلات. وصافي البنات بهكا كنكون اختي وصلت معاك لنهاية la vidéo. كنتمنى الروتين ديال اليوم يكون خفيف ظريف على قلبك ويكون عجبك. واختي ما تنسينيش هكا واحد ال like وشي تعليق زوين اللي حبات خاطرك، كلمة زوينة اولا قليب اللي بغات خاطرك. وملتقانا ان شاء الله فيديو جديد وروتين جديد. تصبحوا على خير، بسلام عليكم.